وهذا الشيء اللي خلى الرجاء ترسخ مع فريق اللمسة الجميلة. ارتاح با جيكو في قبرك انت والحاج عبد القادر جلال وبينا بادجي وجميع اللي ناضلوا في اوائل الخمسينات والستينات والسبعينات من اللاعب الرجولي، والثمانينات والتسعينات بقمة الألقاب القارية والمحلية والدخول العالمية في بداية القرن الحالي، وآخرها الوصفة التاريخية لبطل العالم للأندية. السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة على قناة نهضروا في البالون. وبعد غياب طويل ديال أسبوع واللي طراو فيه بزاف ديال الأحداث فريق الرجاء البيضاوي والرجاء الرياضي، فاليوم جينا باش اننا نعطيو واحد ال bilan ولا compte rendu ديال شنو طرا يعني في الاسبوع الاخير وفي المقابلات الاخيره، يعني تقريبا من المقابلة ديال سان داونز يعني وشنو داز في الرجاء exactement، التغييرات اللي طراو في الرجاء وشنو كنتسناو من الرجاء من هنا تقريبا النهاية ديال شهر واحد، اللي كيف ما كنقول وكيف ما كيعرف الجميع فالنهاية ديال شهر واحد غنكونوا سالينا دور المجموعات ديال عصبة الأبطال الإفريقية، وغنكون كنظن غنكونوا كنظن الى ما غلطتش اننا déjà سالينا الشطر الاول ديال الذهاب. كنظن اننا غنساليو الاسبوع المقبل في المقابلة الاخيرة مع الدفاع الحسني الجديدي. donc غتبين لنا ال bilan ديال الشطر الاول ديال الرجاء يعني واش كان صائب ولا غير صائب. حنا هادشي اللي غنحاولوا اننا نشوفوا، اننا ن discuter و، اننا نتوقعوا شنو غيقدر يطرا في الاسابيع القادمة وفي النهاية ديال الشطر الاول ديال البطوله، وكذلك نهاية ديال دور المجموعات ديال عصبه الابطال الافريقية. donc باش نبداو، مرحبا بكم اولا في القناة مرة اخرى. تقدروا ديروا j'aime، تابوناو، تكومونتيو، تبارطاجيو مع صحابكم الى عجبكم la vidéo، عجبكم البودكاست، فراه جايين بزاف ديال الحوايج من بعد اللي غيعجبوكم bien sûr، واللي غنحاولوا اننا ننشطوا بهم القناة اكثر واكثر. donc كيف ما قلت، الرجاء اليوم خارجه من دور المجموعات من بعد ثلاثة الماتشات. الا قدرنا ان ندويو على عصبة الابطال الافريقيه، فلعبات ثلاثة الماتشات من اصل 9 نقاط كتجيب نقطة واحده، ونقطة فقيرة جدا اللي كتخليها تكون هي الاخيرة يعني في ال groupe ديالها ديال الجيش الملكي، سان داونز، مانياما. الرجاء اليوم في البطولة والى حد التسجيل ديال هذا البودكاست وديال هذه الحلقة فهي في المرتبة الرابعة من بعد الوداد البيضاوي او الوداد الرياضي بنفس العدد ديال النقاط اللي هو 23 نقطه، وبعيدة على الثاني اللي هو الجيش الملكي بنقطة واحده، وبعيدة على الاول اللي هو النهضة البركانيه ب10 نقاط. يعني لحد الان كلشي باقي ملعوب عند الرجاء. العام مازال ما سالاش، او يعني في اقل حاجة اللي هي التاهل لعصبه الابطال الافريقية العام الجاي مازال ما سالاتش، يعني مازال ملعوبه. ما نقولش انه عندنا كل الحظوظ، يعني الحظوظ ديالنا كتبقى ضئيله، ماشي حيتاش المنافسين بعاد، ولكن حيتاش الرجاء يعني انا كنظن ان عندها بزاف ديال العوائق اللي يقدروا يخليوها ما تمشيش في الشطر الثاني مزيان. لذلك انا كنتمنى ان هذا التوقف الشتوي ان الرجاء والمكتب المسير ديال الرجاء يحاول انه كيف ما كنقولوا يدير الاختيارات الصائبه، ما يجيبش انتدابات غير باش ينتدب. بالنسبة لي لا جاو انتدابات خص يكونوا انتدابات اللي غيعاونوا الفرقة انها تمشي l'étape الجاية وتنافس مزيان على البطوله. بدون ذلك انا بالنسبة لي هذا l'effectif مع مدرب مغربي كافي جدا انك تكلاسي troisième ولا quatrième. يعني انا بالنسبة لي ما عندك علاش تمشي تجيب انتدابات جديدة ومدرب جديد. وانت غتكلاسي quatrième cinquième في الاخر د السنه. باش نكونوا فاهمين، خص المسؤولين يشوفوها بهذه الطريقة هذه. الا كانوا كيشوفوا انه انتدابات اللي غيجيبوا ما غيصلحوش لينا ولا ماشي بال niveau د الرجاء، انا بالنسبة لي تكمل بنفس l'effectif، تحاول انك تخلص اللعابه في الوقت، انك توجد les salaires ديال اللعابه ولا tranches من هنا لل fin d'année، وتحاول انك تبريباري العام الجاي باحترافيه، بتعيين مدير رياضي تخليه analyser، تعطيه انت شنو بغيتي بالضبط ان الفريق ديالك يلعب le style de jeu et cetera، وتخليه انه déjà هو يتدبر هاد المرحلة ويشوف حتى l'effectif شنو ناقصو شنو ما ناقصوش باش يقدر، و les profils ديال l'effectif اللي عندنا واش adéquats مع le jeu اللي غتبغي تلعب الرجاء وكذا دواليك. يعني انا بالنسبة لي خصنا نشوفوا نمشيو في هذا التوجه هذا اللي يكون توجه احترافي، على اننا نمشيو هذاك التوجه ديال اننا كما كنقولوا ناخذ ديك الجرعة ديال الدوبامين ديال الفرحة الانية ديال اننا جبنا 12 انتداب اخر، ملي توصل شهر 3 تلقانا اننا مقصيين من جميع المنافسات، ما منافسينش على العصبه، ما منافسينش على كاس العرش، ما منافسينش على البطوله. وهذا في حد ذاته مشكل كبير وكبير جدا انا بالنسبة ليا، اللي غيخلي ان كيف ما كنقولوا الرجاء تمشي للهاويه، لانه اللي كيقول ست انتدابات ثلاثة أربعة وما غينفعوكش كيقول des litiges في الصيف اللي غيتابعوك واللي غيتبعوك. وحنا دابا عندنا مشاريع litiges اللي كيبانوا يعني في l'effectif. Donc نتمنى ان المكتب المسير يكون مسؤول. انا ما كنطالب لا برحيل لا ببقاء، انا غير زعما كنقول الا كانوا غيبقاو فكنتمنى انهم يتحملوا المسؤولية الكاملة في الاختيارات ديالهم. انا بالنسبة ليا ماشي هما اللي خص يختاروا، خص يجيبوا مدير رياضي اللي يقدر، ولا غير واحد كيفهم في الكره. انا ماشيوش اننا نكونوا حنا هما ليفربول، في ما كرهناش نكونوا حنا هما ليفربول في ال data analyse وفي تحليل البيانات وفي هادشي كامل، وفي يعني département فيه ما عرفتش شحال من واحد كي analyser، اللي كي analyser les performances، اللي داخل معاه في l'analyse ديال la data، اللي يعني احنا ما كرهناش في l'analyse ديال l'opposition، l'analyse ديالنا حنايا ما كرهناش حنا يكون عندنا département ديال 12 واحد خدام ولا ست الناس خدامين ولا سبعة، ولكن خصنا نكونوا واقعيين ان الرجاء ما عندهاش هذاك ال budget اللي غتجيب لك 12 واحد ولا 13 واحد ولا même équipe يعني ديال خمسة ست الناس. ما يمكنش ان الرجاء يعني تجيبهم لك في الظرفية الحالية. ولكن نكونوا شوية واقعيين اننا ممكن نجيبوا مثلا مدير رياضي ومساعد ديالو مثلا يكون يعني مهتم ب tout ce qui est data، tout ce qui est analyse et cetera، اللي يقدر ينفعنا ب les données اللي عنده، بكاع la collection des données اللي كوليكتا شحال هادي، واللي bien sûr كي كوليكتي لدابا bien sûr، يعني اللاعبين اللي ممكن الراجا تنتدب اللي يقدروا يمشيو مع le jeu ديالهم et cetera، ويديروا du scouting كيف ما كنقولوا، اللي غيخلي ان الراجا تجيب لاعبين في المراكز الخاصة ديال الراجا بعدا، واللي يكونوا مهمين للراجا كبروفايلات وكلاعبين. يعني انا هادشي اللي كنشوف. كيف ما قلت انا ما كنقولش اننا خصنا نجيبو لويس كومبوس ولا نجيبو مدراء رياضيين اللي كبار واللي عندهم اسامي كبيرة ولا، ولكن خصك تجيب minimum واحد كيفهم في الكورة بعدا. انتدابات مثلا اللي دار هلال الطير مع حنا كنعطيو هاد الامثله، لان اليوم كيقول لك ما عندناش فلوس، كاينين امثلة صغار. غتجيب هلال الطير معاه فهمي ولا هادي راه غيجيب لك بوزوك، غيجيب لك بولكسوت، غيجيب لك لاعبين اللي غينفعوك انت كراجا، واللي هما اللي عاونوا الرجاء ان العام اللي فات كانت مزيانه بسبب انتدابات ديال مقدام، ديال بولكسوت، ديال بوزوك، ديال بن غيت حتى هو اللي حنا كنساوه انه بن غيت حتى هو كان من اللاعبين اللي كانوا corrects في الرجاء، ما كانوش خايبين بواحد الدرجة كبيره. واليوم بن غيت كون كان في ال milieu terrain ديال اليوم غيكون اساسي انا بالنسبة لي، انه ما كاينش منافس ديالو في الحجم ديال بن غيت. يعني انا بالنسبة لي. ممكن انك بانتدابات، يعني بناس اللي كيفهموا في الكوره، ممكن ان يجيبوا لك les bons profils اللي غيعاونوك انك تزيد القدام مشروع رياضي محض، اللي بشوية بشوية من حدك انت كتدخل الفلوس، فكتبدا تكبر في هذاك le département، حدك كتجيب ناس اللي اكفاء اكثر، والقضية غادا وكتزاد. ولكن انك تنتدب وانت مهندس، ولا انت في ال management، ولا انت في des domaines اللي مختلفين كثيرا على الكره، راه عمرك ما غتفهم احسن من واحد اللي لعب الكره. ماشي اللي لعب الكره، وكاين اللي قرا كره، كاين اللي لعب الكره، كاين اللي ما لعبهاش، كاين اللي قراها. راه عمرك ما غتفهم قدامهم بجوج، لانهم بجوج عندهم les termes techniques، عارفين شنو كاين، عارفين كيفاش كي القليلة كتلقاه مفرج، كيتفرج في 10 الماتشات في السيمانه، انت كتفرج في ماتش ديال الراجا باغي تجيب للراجا اللعابه، راه ما يمكنش، هذه راه ما عندهاش معنى. تفرج في البارسا والريال والراجا وباغي تنتدب لاعبين للراجا، ما يمكنش. راه خصك تكون كتفرج بزاف د الماتشات باش تشوف بزاف ديال les profils de joueurs، باش تشوف بزاف ديال les styles de jeu d'équipe، باش تشوف بزاف ديال les mentalités d'entraîneur، باش تشوف. راه هنا فين كي تكون عندك بزاف د الحوايج. ومن الراجا مثلا ما يمكنش تجيب لها لعاب ما يقدرش يلعب sous pression، هنا بعيد كل بعد عن الشق الرياضي مثلا، بلا انه يكون attaquant شنو كيدير، واش كيلعب مزيان برجليه، حنا كندويو على النفسية بعدا. راه كاينين اللاعبين كتجيبهم انت capitaine من الفرقة ديالو، كيجي الراجا كيجلس ما كيقدش يلعب. راه ماشي حاجة ما ال vestiaire اي راه كاين ال vestiaire وكاين هادي، ولكن راه لا كان عنده le poids. ملي كندويو على عصام الراقي ولا كندويو على هادو اللي جاو، يعني من ماشي ولاد المدرسة وداروا بلاصة في l'équipe، راه حيتاش عندهم هذيك القوة الذهنيه، انني انا جاي باش نثبت راسي وما عنديش، ما غاديش ياثر عليا ضغط الجمهور. كندويو على عادل كاروشي، كندويو على بزاف الدراري اللي جاو انتيغراو في الرجاء وداروا بلاصتهم. يعني ماشي غير ال vestiaire اللي كيحكم عليك، لا، خصك انت تكون عندك سميتو، عندك كيف ما كنقولوا، عندك شخصية قويه، عندك personnalité forte. الا ما كانتش عندك la personnalité forte راه ما مشكله، ما يمكنش تلعب في الراجا. راه بحال في الشركات، ملي كتخدم في شركة صغيرة فالضغط كيكون قليل، ولكن ملي كتخدم انت في شركة كبيره، في équipe فيها 10 الناس، كل واحد كيفاش ال caractère ديالو، كيفاش داير، كيفاش كيفكر، كيفاش، فانا وهذا الضغط ديال يعني كيف ما كنقولوا ال client ديالك اللي كيكون داير ضغط كبير، اللي كيكون غالبا client كبير وكيعطيك un périmètre كبير كتخدم عليه، فراه غالبا لما كنتيش نتايا عندك هذيك la force ديال ال proposition، عندك الثقة في النفس، عندك ال mental، عندك au-delà de la technique وشنو كتعرف انت دير، فراه ما تقدرش تخدم في هذاك سميتو، غيجيك بزاف ديال الضغط. غير la boîte mail ديالك كتلقى فيها الصباح ما عرفت شحال من واحد مصيفط لك، Teams ديالك عامر. انا كنعطي غير exemple غير بالخدمه، فما بالك بانك كتلعب قدام 60,000، 70,000، 80,000 ديال البشر، اللي الا ضيعتي غير كره واحد غينوض غيقدر يسبك. يعني هو غيسبك، راه ماشي كيسبك باش يسبك، ولكن يعني هذيك la réaction ديالو في l'instant T ما تقدرش انت تكونترولي عليه. donc انت كون الا ما كنتيش بحال ميتولي غتشد بيلانتي في الدقيقة 80 وتماركيه والدقيقة 90 وتماركيه، فراه ما خصكش تجي تلعب في الراجا. راه هذا هو اللي كيدير هذاك la marque راجا. حنا ديما كندوي على la marque راجا. شنو هي la marque راجا؟ راه هي انت عندك ديما le mental انك انت tu es un gagnant. ملي كتدخل لل terrain ما عندكش انك تخسر مع فراقي متواضعين، خصك تربح، انت راك الراجا. يا ممكن انك تخسر، يعني الفروق الكبار كيخسروا، ولكن في ال mentalité ديالك انت خاصك تعرف تجيري انك راه في الماتشات اللي كبار، الماتشات اللي حاسمين، راه خصك انت تجيب لي هذيك الراجا اللي كنعرف انايا، واخا تخسر خصني نشوف ان الراجا خرجات بهذاك le style de jeu ديالها، بهذيك القوة ديالها، بهذيك la mentalité de joueurs اللي باغينش يخسروا، اللي كيضغطوا على الحكام، اللي بزاف د الحوايج. هذه هي الراجا. اليوم ما كنشوفوش هادشي، اللاعبين كتشوف فيهم ما تايقينش في راسهم بزاف، ما تايقينش، alors que ال groupe العام اللي فات كان تايق في راسو. يعني في الدورة 28 تسولهم يقولوا لك حنا اللي غنديو البطوله، هما ديك الساعة باقيين ما رابحينش حتى الديربي. وعندهم ديربي. هذا هو المشكل، هذا هو الطامة الكبرى، انا عندك ديربي ولكن كتقول انا راه غنمشي وغنربح الديربي وغندير بطوله. ان هذه هي ال mentalité راجا، هذه هي العقلية ديال الراجا. نتمنى ان المسؤولين يعطيو زمام الامور الناس اللي كيفهموا في الكره والناس اللي كيعرفوا شنو هي الراجا، ولا ما كانوش كيعرفوا الراجا راه خصك تفهموا انت كمسؤول شنو هي الراجا. راه اليوم عيب ان الراجا مثلا كتدخل ال terrain ما كاينش، كتحس ان ماشي الراجا اللي لاعبه. عيب اصاحبي، عيب ان ما كاينينش مثلا اغاني اللي كيحفزوا اللعابه. ما اللعاب كيجي كيسني في الراجا ما عارفش الاغاني ديال الراجا شنو كيقولوا، ما عارفش l'histoire ديال الراجا شنو كتقول. وهذا راه مشكل كبير في حد ذاته. لان l'histoire ديال الراجا فاش كيدخل اللعاب كيسني ال contrat خصو يعرف l'histoire ديال الراجا، خص دير ليه une journée كدور على l'académie وتدور على l'histoire كاملة ديال الراجا باش يعرف شكون اين équipe جاي ليها. راك ما جايش الفريق عادي، راك جاي الفريق جابت العصبة من المنزه. ملي كندويو على الترجي راه المنتخب التونسي ديك الساعة، يعني ما كندويوش على فريق عادي، ولا كندويو على الترجي ديال راضي الجعيدي وديال c'est le grand ترجي، ما même حسن من الترجي ديال دابا، لا في الكواليس لا في اللي بغيتي. ولكن مشينا كتمشي الرجاء وتجابت la coupe في رمضان وبزاف د الحوايج. اليوم ملي كندويو على هادشي راه كندويو على قيمة ديال فريق، ما كندويوش على فريق عادي جدا اللي تقدر اي واحد يلعب فيه. لا، خصنا ديما يكون انتقاء. لذلك خصك تعطي دائما كنت كمكتب مسير فاش كيجي une personne تدخل للراجا خصها تعرف شكون الراجا و l'histoire ديال الراجا وشنو هو ال milieu اللي خدامه فيه. اليوم المدرب جا كيسحب راسو جاي لاي فريق، لا راك جاي للراجا صاحبي، راك ما جايش لاي فريق، جاي فريق كبير فيه ضغط كبير، الا ما عرفتيش t'intégrer فيه ما تقدرش تعطيه داك الشيء اللي غتعطيه. ويقدر يجي واحد بحال حفيظ عبد الصادق عارف البيت الرجاوي يقدر يسلك لك جوج ماتشات ثلاثة غير بالضحك، انا عارف كيفاش غيجيري les joueurs، عارف البيت ديال الرجاء، عارف الكواليس les coulisses كيفاش طار هذاك الشيء. هذا هو الفرق. لذلك les étrangers كتبغيهم يجيو pré-saison، كتجي كتعطيه واحد شهرين قبل من البطولة تبدا ي préparer مع اللعابه، يعرف ال milieu، تشرح ليه انت شنو طاري باش يقدر انه يعطيك اكثر. كتجيبو في النص ديال العام لما كانش intégré وما كانش déjà درب في المغرب، فراه ثق بيا انه غيقلب بك ال bateau. هادشي اللي دار لينا سابينتو. donc كيف ما قلت انا عطيت غير ال bilan. اليوم سابينتو مشى. انا بالنسبة لي سمعت الرئيس قال انه كانت غير شهرين ولا 3 شهور وما كانتش هذيك ال clause ديال 500 مليون. الطامة الكبرى هي انك خليتي المدرب من بعد الماتش ديال مانياما اللي ضيع علينا ماتش سان داونز وضيع علينا بزاف ديال الماتشات même avant سان داونز. اليوم انا ما فهمتش شنو هو القرار اللي بغى يدير الرئيس ولا المكتب المسير. المهم كيف ما كنقولوا سابينتو مشى، ما عندناش باش نبقاو ندويو بزاف. جا حفيظ عبد الصادق، نتمنى ان حفيظ عبد الصادق يعطي هذاك الشيء اللي عنده. الا نجح مع الراجا انا بالنسبة ليا يبقى، انه كيف ما قلت غتجيب مدرب لما كنتيش غتجيب واحد اللي غيهزك الفوق اكثر من حفيظ عبد الصادق. بالنسبة لي خليها حفيظ عبد الصادق ب salaire ديالو tranquille ويقدر يجيري لك le groupe، هو كيعرف الراجا. donc voilà، للاسف اننا كنجيريو كره بحال هكا في المغرب. انا بالنسبة ليا للاسف اسف اننا كنجيريو الكره كتجيري عندنا بحال هكا، كتربح فاش كتجيب حفيظ عبد الصادق وتجيب الجناني وتجيب، ولا كانت الكره تمشي معنا بحال هكا ولا السلامي. فانا بالنسبة لي غير جيبوا هادشي، انه ما مازال حنا ما داخلين لا ال data لا ال analyse لا ال analyse de performance لا حتى حاجه. donc العشوائية في العشوائية راه واقيلا تقدر تنجح نتايا غير بالعشوائيه راه ما donc voilà، الى حين تغيير جذري في الراجا فاحنا كنحاولوا نعطيو تحليلات بسيطة جدا، لانه راه كيف ما كنقول دائما مازال الراجا بعيدة على الاحترافية، وهذاك le fait ديال اننا نبقاو ديما كنبيكيو على الاحترافيه كيبان لي ما غيعطيش الاكل ديالو. انا جمهور الراجا من 2016 هو كيغوت بالهيكله، اليوم ما كاينه لا هيكله لا والو، داز 10 سنين تقريبا. donc voilà، حنا كنبغيو الراجا، كنموتوا على الراجا وغنبقاو نموتوا على الراجا، ونتمناو ان هذه المكاتب المسيرة تحاول انها تقاد. اللي ممكن انه يتقاد في الرجاء. donc نتمنى ان هذه الحلقة تكون عجباتكم. الى عجباتكم لايكيو، بارطاجيو، كومونتيو. مازال جايين حلقات جديده. bien sûr غنديروا حلقة من بعد المقابلة ديال الدفاع الحسني الجديد اللي غتلعب نهار الاربعاء. نتمنى الرجاء تخرج رابحه باش تقرب من المقدمة ديال الترتيب وما تضيعش نقاط بزاف. Donc شكرا الى بقيتي حتى لهنايا ولا الى بقيتو حتى لهنايا، شكرا بزاف. تهلاو ليا في راسكم وبسلام عليكم. Historia شقيلة من بكري في ال Maroc، l'Afrique، حتى في l'étranger. تاريخنا عداوة مع الحكومة، بطولات وفينا شحال شهداء ويساريين جمعونا. كل ما الخضرا الكرة في البلاد مهمومة، خمسينات والستينات محلاها، ضربة في البالون في السن ترجع شغلاها، 74 coupe جبناها.